اخوان السلام عليكم. هذيك راه اللي كتشوفوا ليه هي تينغير، والبلاصه فين كاينين حنا هو داك المنجم ديال الملحة. حنا دابا غادي نهبطوا مع السيد ان شاء الله الرحمن الرحيم باش غادي تشوفوا معنا المنجم كي داير من داخل، وتشوفوا واحد شي حاجة شنو نقول لكم اللي عجيبة وغريبة، وغادي نشوقكم باش تجيو تزوروها. وإلا جيتو زرتوها غادي نخلي لكم الرقم ديال السيد اللي غادي يهبط معاكم تا تزوروا وتشوفوا البلاصة ويعرفكم عليها مزيان. السيد ها هو ان شاء الله الرحمن الرحيم هو اللي غادي يهبط معنا. يا شا الشريف ها هو هذا، راه غادي نخلي لكم الرقم ديالو ان شاء الله الرحمن الرحيم. السي ايوب ديالنا. هذه فرصة سعيدة نكتشفوا هاد نقدروا نقولوا مغارة ملحية. ملحيه. استخراج الملح. أول مرة غادي نشوفها، أول مرة غادي نكتشفها. نتمنى من الله السلامة ان شاء الله الرحمن حيت قال لك هي خطيرة الولوجية ديالها. Let's go نبداو. ها يلا. إن شاء ها الله. يلا. على ما يسالي الأخ. ان شاء الله الرحمن الرحيم. صافي خوتي حنا دخلنا لهنا غادي نحيدو الاحذية ديالنا حيت غنهبطوا بالحفا ان شاء الله الرحمن الرحيم. علاش؟ غادي نهبطوا بالحفا قيزاغ ماخ. شكون وين ديالو فوق ويدار يخدم. انا شاو ديو يخدم هذاك كدوت الصبا. هكا دابا شادور تشد. وسيت شا ودو شوري دي كاع الصبا. ها هي. احتراما المكان. المكان والملح. ممكن احتراما للمكان. الملح راه كان انتم ولا زال، راه هو راه الى لقى الملح راه تلقى البشرية المعروفة. انتم شفتوا سميتو ماني هنا. النعت. راه هي باش يحفروها. شوفوا هادي قال لك الا ما حفرتيهاش بهادي راه ما كاينش الفاس. وزاد تيقازو ديال ايوا تيتغزيتها والناس تيغزوها. هكاك. بسم الله الاخوان، حنا دابا غادي نهبطو. السيد قال لنا ياك ما كيتخنق شي واحد فيكم، ياك ما ديرو في الجيب، هكا. طبعا ما خدات ولا سير. ها؟ لا شنو هو اللي نحطها؟ لا وانا ما رغب. مرغب. ماشي زيانه موت غير تسيرون. وين خير دريت؟ غير تسول. لا. خليني يشوف بزاف. بسم الله خوتي ما شد معنا الكاميرا صعيبة صعيبة شوية حيت شاد الكاميرا خوتي. المهم هذا هو الدروج، هانتوما كتشوفوه، شفتوه هادو هما الدريجات حتى نوصل لتحت. هانتوما شوفوا، شفتوه ها هما الدراري، راه هما فين هبطوا. واه، واه. شفتوه توفيق. المهم اخوتي غنخلي الفيديو ما نقطعش، نوصلوا لتحت. لا غنقطع هادشي بلاتي. شفتو راهم شنو صعيبة شوية الاخوان، غادي نقطع، اسمحوا لي غنقطع. اخوان ما هبطنا غير باه. اخوان باش نوضعوكم في الصورة، حنا راه تحت الارض، على شكل عمودي ماشي افقي، نازلين بحال نازل في البير. توفيق ضرب الفوق، غادي يبان لكم واحد شوية ديال الضوء. الفوق شتو بحال شي نقطة، شتو؟ بحال شي نقطة. دابا حنا نزلنا هكا، ما كاين لا وسائل الامان، ما كاينش la sécurité. كاين دريجات ها هما على هذا الشكل. شوفوا هما، انا نضوي لكم، شفتوا ها هما الدريجات هادو، هادو هما الدريجات. وتتنزل هكا، تتنزل بديك الطريقة، وطريقه خطيرة. ومعنا سي سعيد. سي سعيد، من الناس اللي خدامين في هاد اللي حفروا هاد المغارة. هاد المغارة عندها 250 سنة اللي قالها بعدا، هو عنده 30 عام ديال الاشتغال هنا. كي عيان. عيان. عيان، عيان. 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 سعيد عيان 30 سنة هو تيشتغل في هاد المغارة ديال الملح. لا، ماشي ديتي. 360 متر. فيها 360 متر، نقدر نقول لك فيها واحد 200 متر هكا الارض. يعني 200 متر تحت الارض. ديك 100 وشي حاجة تقدر، هذاك واحد شوية حيت هي غادية هكا، غادية على هذا الشكل، ماشي بير، ماشي هكا 100%، mais شديدة الانحدار لواحد الدرجة دايرة بحال البير comme un puits. دابا هو باقي هو اللي تيشتغل، الوحيد اللي تيشتغل فيها. فيها وتيستخرج منها الملح ديال الملحة غير ديال الماشية اللي تتلحس الماشية، وفيها الملحة اللي تيستعمل الانسان، ولكن الوصول باش يوصلوا ليها c'est très difficile. ودابا خوت حنا غاديين دابا داخلين المنجم داخل، حنا غاديين. قال لك دابا السيد قال لك هذه هي البلاصة الخطيرة هنا، خاف تهبط. شفتوا؟ بلاصة خطيرة خايفة. توفيق، هذا هو التخوف اللي كان عند الاخ بان هي غادي تطمر. حشومه شفتوا الخوت، شوفوا شوفوا تبارك الله سبحان الله. باش هاد الجهد ديال 250 سنة يمشي هكاك واحد المغارة اللي الانسان الامازيغي نحتها بواحد الطريقة فنية رائعة جدا باش يستخرج الملحة والملحه. الملح شتيه؟ شنو؟ ها هو الملح. شفتوا الملحة يا اخوان؟ الملح. ودابا سي سعيد عنده تخوف، خاف لا تطمر، وها هو دابا ها هو هذيك تيعاون. البيوضيه كاملة راه ملحة. ها هو دابا هو تيعاون. مسكين كيعاون دابا بهاد العواد هادو، ها. العواد. فهمتوا؟ كي بحال كيحاصرها ما طيحش. هاد البلاصة كنتمناو من المسؤولين من الدولة المغربية باش تلتفت لهاد المغارة الملحيه. انكدينا غنيت. وحاولوا يدعموها، يصيفطوا ليها. الاخ ديالنا يعني اللي كيورينا الطريق كيقول بان الملحة الزوينة كاع هي هذه، هي هات وعرا. هي اللي زوينة للدواء هي. قال لك ولكن صعيبة. دواء. صعيب باش انك تجبدها هي. هاي صعيب باش انك تجبدها هي. شتي؟ ها انتم ها سي. ها هو تيحفر، راه هكا كيخدم هذا السيد دابا مسكين. ها هو تيحفر، ها السي شو تيصور فيه، ها هو تيحفر. ها. شوفوا شوفوا شوفوا. ها هي الملحة، هذه هي الملحة، كيقول بان هذه هي الملحة اللي زوينة للدواء. شتو كي دايرة؟ سبحان الله. قال لي دابا ولكن شكون اللي يهبط لنا يحيدها يطلعها حتى لديك المسافة. ايش الميكا انت كمان؟ Ah oui. لا الميكايو. رايو. رايو الله يرحم الوالدين. ولكن مع هذه هي الحساسية حنايا تيسندنا. وهذا شتي تكسني. هاك. سبحان الله. هاك قال لك ديك وشو دابا؟ تنيحي لا ياك. نيحي خسيرة نسوروات ندوغرام ديال باش هاد نعايد انا نسوروا شوية غزا سوانا. ياك. غزا سيمري. يلا ندوغرام. ما يسين ميكا. غير أو ياسين. اويتي اويتنا. هو ياسين. شوفوا الدري دابا هاد الشويه دابا. بدات تخيل يلا زري زري زري. الله. تيبدا يضرب تماره على هاد الشيء. ايوب. ايوب تكلم. دابا غنمشيو، عرفتو فين غنمشيو؟ غنمشيو سميتو الماء، البلاصة فين كاين الماء، حيت دابا راه عرفتو. مشي نقز غير شان 100 متر ياك. لا لا. شوفوا شوفوا شوفوا. ولا نيت شديد. تقريبا غير شو 90 95. شان 95. تقريبا. تقريبا شي 95 متر وتحت. علاش غادي هكا وغادي بشكل عمودي. اخوان عرفتو رجلي. دابا تكون غادي. عرفتو دابا الملحة هنا. بحال غادي في l'autoroute. الملحة هنا طايحة في الارض كتعفس عليها. 60 متر الاولى ديال النزول. واو با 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 تتعفس دابا على الملحة ها هي شو. قال لك الدواء، قال لك الا كي قال لك اوه لا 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 بزاف بزاف الخوت. شوف راه سيوف هادو كي شوفوا الخوت، ها شوفوا رجلي غادي بالحفان. شوف عندك ايوب. اوبا اوبا اوبا. اعتذر الخوت ولكن راه عرفتوا رجلي. باينه. شوفوا الملحة كي طايحة من الفوق. شوف شتي كي دايرة دايرة خيوطه. يا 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 يا، سبحان الله العظيم. سير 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 ودي السي سعيد، سير السي سعيد، سير السي سعيد. دابا عرفتو هاد المغارة راه متوارثه. دابا راه واحد هذا قال لك دابا راه جدي خدم هنا وبا خدم هنا وانا خدام دابا هنا. السي سعيد، ياك السي سعيد؟ يخدم الوالد نجد غيدي يخدمه وداد وخدم حتى باين جدو تا هو خدم هنا اللي كيقول السي سعيد. وانا سبحان الله، وانا الاخوان خدم جدي هنا الله يرحمه ويوسع عليه الرحمة. جدي كان كيجي من المنطقة اللي كنصور لكم سميتها اغبزيد، من تما تيجيب البغال وتيجي لهنا تيجلس مسكين هنا، تيبدا يحفر فيها، يوجد، تيطلع، تيشرجي البغل وتيديها وكيدي للاسواق باش يبيعها. خوتي الله، خوتي الا كنمشيو على السيوفه، شوف شحال وحنا غاديين تحت الارض. شوف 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 سي سعيد راه فتنا 100 متر تحت الارض. ها حنا وصلنا، واه وصلنا للبحيره. امدا غيدي انا امدا. سمعوا بلاتي، استوي استوي لا سعيد استوي، غادي يلوح شي حجره. سمعوا مشى. واو شوفوا الاخوان، شوفوا وصلنا. الخطرة الفايته فاش دخلت ليها ما وصلتش لها. يا سلام، شو الملحة، شوفوا الملحة. الله اكبر، الله. شكرا سي سعيد، تيوي ذاك غرد في حلام. تبارك الله. شو واه يا شو دوك ستوي تين دوك البيلا هادشي راهم لا معان ديالهم. راهم دابا راه ما عندهاش الغرق. سميت هي نوا ما نسيت قرفن. قرفن عندك تزلق ايوب، غتزلق. شتو المال اخوان؟ اسمع دين الزهر ثقيل. يا سلام، احنا عاد وصلنا الاخوان لهنا. عاد ايوب ما فهم حتى حاجة. والله سعيد ما فهمت لا بزاف. في العمق ديال 100 والصف تحت الارض وتضرب هذا العالم هذا ديال هذا الشيء باش كنناشدوا الجهات المعنية والجهات اللي ممكن انها يعني غير شنو نقول لكم يجيو يديروا واحد الحماية لهذا البلايص اللي زعما اللي نخافوا نقولوا يقدروا يطيحوا ولا هذا، يديروا لهم شي حاجة. وتيدق قال ليه دوق الماء. سبحان الله. انتم تشوفوا الخوت منين هبطنا، راه منين هبطنا ما كاينش الحد، ما غاديش يبان لكم الحد. علاش؟ حيت عميقة. يا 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 اخواني، ما هذا يا اخواني؟ اش هادشي؟ نكذبش عليكم الخوت، انا راه خفت في الاول الهبوط. صراحة صعيب وبزاف، ما ننصح حتى شي واحد. انا نقولها واخا قلت لكم في الاول، يعني اللي بغى يجي السي غادي يهبط مع هذا الانسان الا ما كانش زعما يشد راسو مزيان ما عنده فين يجي الاخوان. صعيبة صعيبة بزاف. شوفوا الماء، شوفوا الماء. حنا راجعين، حنا طالعين من بعد ما جلسنا شوية حدا ديك البحيرة، داك البير اللي تحت كاع ديال الماء، بحيرة بير ما عرفتش. المهم داك الشيء يا اخواني راه عجيب، هذاك المنظر راه لا يوصف. وحنا بحال الاكسجين قليل، ورجلي ما نكذبش عليكم رجلي كلا وراسها، عشان كتمشي بالحفا صعيب. ملي غنطلعو الخوت عييت، شفتوه؟ ها. يخدم ديك باش 40 عام يخدم ديك شباب نباع يعني غاود تقدم يشاو او قال ديك يخدم 50 عام انا. سيدي تاخو فيغ المرت اللي خيزرين وريازي خاطري العمر. اللي تدون تغلي قيمة تاع هذا العمق شكون بغى يجي؟ محمد اللي تدون تغلي. شكون بغى يجي؟ انت غير ديك التوني ديك السنة بزاف ولا كنا ونا وتخلوا سبا وذات تدوغ اللي بعدا ذات تدوغ عينين يدروس ولينا تجاوب. غردي. هذا الناغ غير مشورت اللي تناغ ولا تقاز مشورت اللي تناغ ولا اللي والو. الو. والو يرزم والو عليك والو. ماشي حسن. الفاس ما غيقر فيها حتى حاجة. هاد المغار شوف هاد العرق، شفتوا هاد العرق. السنانه. يوثو السنانه. لا لا صافي غير سيفدي. سبحان الله. هاو شوف هاد البلاصة كاع هي راه فازقه. خليك تيهبط الود ديال الماء. البلاصة كاع فين كيوريك فيها ملحة بيضاء راه هي الفوق، راه تما دابا ملي كيهبط الماء اسيف الواد. شي دابا ايوب مالو؟ ايوب الاخوان علاش كيعطس وسط نشق داك الماء حيت فيه الحساسية هو يدوزو مع المنخر ديالو. عرفتو راه ما نكذبش عليكم راه خلعني راه عيني ولا ورثانا غير الدا ديالي يسول. شوفوا فين طالع. قال لك هنا راه صعيب شوية. شفتوا الاخوان فين غنطلع؟ راه حفره اخرى لتحت راه دابا راه مشى طلع راه شفتوه. غنطلع انا من هنا نقطع دينا البلاصة فين كاين الملحة اللي غيهز اللي كيطلع. فراج ايوب شطر واه واه زري غس السنتغا شو داز وقتلو يتنغي ماذا سيقنا نور إلا نكوشي كلشي غادي ورتنا غادا سيقني غدوانا ما تلاتش ما قلنا كي كي ينزل 15 يوم ولا 20 يوم وخذا قص تراكس دا كي ينزل 20 يوم ولا 15 يدخل الاكسجين المالي الاكسجين. سمعتوا الاخوان دابا قال لي الهيه داير السكر الزيت البوطه كلشي دايرو تم ياك دوز ايوب سعيد مارن ديسن سول تغسل تغسل صافي واخا نهبطو لعندو. ايوب صافي يلا سير. ايوب كندور ترى عندي ذات النيتشه غتجرا كنت غنطفيو الضوء وغتشوفوا شنو كاين. عشتي دابا دابا راه الضوء طافي. شوف الرسالة اللي بغا يوصل السي سعيد خليه الضوء طافي، خليه طافي. يلاه شوف الرسالة اللي بغا يوصل السي سعيد يلاه شوف باللي الا وقع شي en panne الا تقطع عليه الضوء زعما وقع عليه شي حاجة ديال الضوء فين غيمشي ولا تمرات ولا وقع الله يستر شي هبطات ولا شي هبطات هاد المغارة وهما راه دايرين الاحتياط ديالهم. اسقف ايوب العرق دايرين الاحتياط ديالهم، دايرين الاحتياط ديالهم، جايبين الماكلة ديالهم وجايبين الدقيق والبوطه، هذه غير حالات الطوارئ. باش يلقاو ما ياكلوا على ما يقصوا بابا. تقول شي كي كطير علينا المحل. مشى ندير ساينه كويت تخدم دكواس. ديال خدم. خدم غا كوني جالس الصباح ني اتغي تبوت هذا دكواس. مشى ندخل كل دات السيلي دكواس. غير الساد غي ينوزات قاز ينوزات السيلي ميد دات قاز السيلي غدا قاز السيلي غدا قاز خصنا تخنشين السيلي خدم. هاكا بقيت خصنا الوين خصي حيا نتهز يمشي خصي حي شكون غير انت خصي قليل بزاف قاز ماشي بزاف ويا شكون غير مشوار تزيد خصي حي وثنيا تخز غادي تتغز غير الشيء غادي غادي تتخز. مشى غير داس الغوب الكراك قدام وشال. سي سعيد مشى لا كاين شحال باش هاي نزلت الكذا. ياك سي سعيد. نعم. مشى غير عيد بلاد قدام وشال مشى لبيت رواد. اسنقز. هاي داير تغز نقز. غير. كذا تيجي ميتين. يا وين مش انت بعد خصني تغزي انا نوض نمشي تغشني انا تقريبا 360. وين هذه بعد الحي واخا انت ما كنا نازلين كلها خصها غاك بعد غير خصها غير النهار. دابا الاخوان دابا حنا دابا في هذه المسافة اللي حنا فيها بعدا غير باش تعرفوا الطبيعة ديال هذه المغارة اللي صايبها الانسان، صايبها لظروف معينة انه كان يخرج منها الملح. راه دابا راه ماشي ما فيهاش فيها مدخل واحد ياك، هيدي هو متشعب عده خدا بزاف ديال القنوات، مشى القنوات ديال شنو بردان تقريبا جيت حاسب. دي بردان. هي بردان. وجيت نحاسب وين عدان؟ عدان. تقريبا تقريبا تيجي شي 60 نوبري. نوبري تقريبا دابا شي 60 دابا فاش دخل هاد المغارة فاش حفروا شي 60 اتجاه. ودابا حنا في واحد الاتجاه دوك الاتجاهات. وهذا الاتجاه هذا تيقول لك دابا حنا تقريبا ذاك العمق التقديري اللي كان 200 متر تحت الارض. وباش هذا هو الحد الاقصى، هذا راه غير متوسط، يعني كاينين فروع اخرين اللي غاديين بزاف. غير حنا بدليل نكتفي بهذا القدر، لا فيها شده الحساسية. دابا راه عيينا راه حبسنا. وهاد البلاصة هادي راه نزيدكم واحد الحاجة الاخوان، عرقنا العرق، عرفتوا شنو هو العرق؟ عرقنا سخون هنا بزاف، ما كاينش داك البرد ياك الفوق راكم شفتوا برا كاين الثلج، ولكن راه لتحت هنا راه ما يمكنش. الطريقة باش كيحفر هانتوما كتشوفوا خصو يحفر غير بشوية باش ما تفرتتش، باش تبدا تحيد مرصوات كبار. اسمع قال لي راه كنبقى غادي معاه دابا بشوية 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 حتى كنخرج هاد المرصوات. شوفوا المرصوات اللي خرج. ايوا خرجت وجدوا. توفيق. ايوا واش يجي غادي وجدوها؟ لا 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 تغزي تغزي يبدا يتصور. يتصور. لا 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 ماشي بزاف. شكون عطر غير ندوات. لا ايوا خدمة الشتا مزوار بتيح. تشمل لي دابا تكاد نادي. انا خدمت صون فون غادي نخدم. صافي انا. مشى زادتي الزنزات غير كيلو. ماشي كيلو واحد. عريمن. داخل شي. داخل شي مشيت خنشيت. 600 400 500. اسمعوا الاخوان اسمعوا. اسمعوا تمارة ديال بصح. 400 500. خنشه ب 400 ريال. 400 وريال. وهبط 200 متر 200 متر تحت الارض تقريبا، حيت دابا راه ماشي 200 متر ومشينا وهبطنا نيشان هابطين بشكل افقي، لا راه هبطنا حتى لتحت. وعاد مشينا مع الشوارع وانا لداخل. غير مع الدراري مشوا زين خشيت والو ما شفتش. سمعوا الاخوان، اربعة د الوليدات قال لك الا ما بعتش من هاد الخنيشات هادو، قال لك راه ما عندي ما ناكل. شو زين غير خشيت والو. شكون غير مع شيران ايوا غير هو غادو زيديه. والو ما شفتش والو. والو. يا سبحان الله. خصنا نتغامر. شو دابا الملحة الخوت، هذه هي الملحة دابا، الملحة الحية هذه راك ما يديش تكان بالضبط، ما يديش تكان. انت تستنى تدغي تستنى ولي ميت. لا تتبع ما تستوزي. المال. لا تستوزي بنات ما هو بنات. حتى شو. انت تغير فهمت غير اللي يا تتجمل وما انت تغير تخليه ولي بنادم هذا. شو سبحان الله. قلت الزت يمشي بسم الله. سبحان الله. استوي جا شنو. شوف. هات. شوف ها هي ولات ملحة، شوف. هات يمشي تغير تزدم كاين يمشي. صافي. ما تتبع ما تخليه. ما تستعملش سبحان الله. كلام. دابا غادي يعمر الخنشه وغيهز الخنشه فوق كتافو. حنا راه هبطنا ما هازين والو معانا وما قدرناش. تخيل معايا غيهز الخنشه وغيبقى غادي طالع بها في هاد دوك الطريجات، راكم شفتوا الطريجات كي دايرين. وما ننصح حتى شي واحد زعما يغامري الا ما تصاوباتش زعما الطريق مزيان وتقدو دوك الطريجات مزيان وهذا، لا انصح بهذا المكان. ما نزعم حتى شي واحد الخوت يجي يهبط لنا. هادشي اللي غادي نقول لكم. ها هو السيد راه يجي معكم ويوصلكم يرد لكم البال، ولكن لا. يعني حتى الملحة اللي بغاها يصيفطها لي ولا هذا، ولا اللي كيحتاجها في شي حاجة، ولا غنخليو لكم الرقم ديالو نتعاونوا مع هذا السيد بأي طريقة. شي حاجة، المهم نديروا مع هذا السيد شي حاجة، نعاونوه بشي حاجة إن شاء الله الرحمن الرحيم. نتوما الإخوان المهم غنحاولوا نبارطاجيو فيديو ديالو إلا لقينا شي طريقة باش نتعاونوا معاه. مسكين شوية، عنده 4 الوليدات خدام عليهم وكيضرب تمارة، راه ماشي شي واحد اللي تيدور في القهاوي يعاونوني راه مقطع بيا الطريق ولا كيطلع للكيران ولا كي انسان خدام على راسو مقاتل على راسو. الله يسر لكل واحد. داس العرض وردات تكز داسة قريبا غير باش لا معنا انتو هذا الحد خصها غنصاع نوبل خصي تا الحد غير ما انت تدو المون هادي ذو المون غندو يقدر ندو نص ساعة نوبلي خصي جوت البلاص خصي جو وزغار. صافي صافي الله يرحم الوالدين. وين يتغير رياض نتي نكودين وجيت غير خصني يتغلى يتغير رياض نام ويتغير شني ثلاث وثلاث وانا غير تغير شني خلي عندك البوطا إلا وين يتتبلان مشكور والسد وتنا غد سبحان الله والسدايت ربي كلشي دوري قنيميس وتبين غادي قندن انا غادي قنيميس زاد ما نمشينا خصنا ما تعيش على الناس يا انا غايدير الله يستر الله يستر. هذه عايش على الناس يا ربي ايوا تشارف انا تيدي تفوكون غدا ودي يا ربي ونا لا اله الا الله. ايوا وهذا شي صعيب. اني المول غدا ونا الناس الحاضر بدا انا محراتني دو في السوداء كازن وين كان وين محران نبدا. انا ندو غدا ونا الناس محران نبدا وما يدري ما تسومي بدي غديك سوا كاين تيجي سوق زين اللي غديك شوية كان خدم المحرايا وين يا خدم غاو كي محرا بدير لا 50 بنادم 30 بنادم 40 بنادم هذا اللي يخدم الوقت لنا وين صافي اتنقصنا ني اللي ولي قيمة غير خسن قيمة غير سين بدانك حسب غا وتسين الناس صافي انا شاو الدين ويا غير نخدموا ويا غير وعرويت ويا غير اتعاد الزلزال عادي غير 400 وريال غامرة. سيدي دا سيد السكر دا سيد دا سيد البوطة دا سيد داور دا سيد دوانخ دا سيد اي تغات ولا شي كي لا جدونا المصروف خصك غير اي غير خلاص يا وانا راني مجبورة نقول يا غير تنزري يا خدمتني مجبورة الا جوزني شوية تغير ديك تسامح ديالي. لا اله الا الله. لا لا الله وليا غير سامح شوية واخا ديك شوية اللي والو. والله نمشي غير ديك نسامح صافي. ونزنا كيزعم الخفويه. الله يرحم والديك. لا لا تحركوا لا عيني غرغروا بالدموع مسكين فاش كيهضر. خوت احنا تحولنا عاوتاني، عرفتوا فين جابنا دابا؟ جابنا قال لك نديكم البلاصة فين اول مرة، فين منين بدينا، منين بدينا وغنوريكم. قال لك الملحة الحية ديال شوفوا، ها شوفوا شنو كاين الفوق. بغيت انا شي ديكور معايا. ها هو بغى يحيد لينا مسكين به وديك العصا خراش، ها هو بغى يطيح لينا الملحة. اخوان فرصو يا واخ هانتوما الاخوان راه حيد لينا الملحة. شتي شوفوا كي دايرة، شوفوا الملحة كي دايرة الخوت، راه الملحة الحية ديال بصح. دابا شوف شتي كي دايرة، هي تفلترات هنايا، تستات ولات بحال الهوابط. شتيها شوف، ها هو مسكين كيضربها بالعصا باش طيح. قال لك ديو معاكم الباروك. شو راه هي طاحت والنهار صافي يراح شوي شوي صافي، بركة بركة درشي نتصدع. هو طيح لينا مسكين واحد جوج طروفه. اي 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 ادور ديك زمان. شوف شوف. ادور ديك زمان. واه شنو حيد لينا، شوف شوف كي داير، شوف كي داير. واه ها هي juste كاع عندك تقطع الميكا في الطلوع زعما الا تقطع نديرو شي خنشه من هادوك تنطلقوا لها تهبط. هذه وحده اللي زريه وزيادة ممنوع. يلا ها هو جابنا، عرفتوا لي جابنا دابا المكان السري ديالو، فهمتي؟ قال لك ممنوع شي واحد يجي لهنا، حتى واحد في الدراري قال لك ما كيهبط له. دابا عنده دابا يا صافي. يا ربي السلامة. يرد الغريزة. الله اكبر الله يرحمه. ديد غير يموت نيد. إيه كدير وين بزاف مسكين. يا شو مسكين قال لك حط رجليه هنا وهبط نيشان. ويلا انا لي يلا ها يلا نطلعوا. غيجيب الخنشه ديالو. تقريبا مشى يموت. ويوكل حساب. شو قال لك ما كاينش الحساب ديال الناس اللي ماتوا. شحال من واحد زعما مات هنا بلا حساب. اخوان كي جاتك هاد المغامرة؟ شوفوا اخوتي شوفوا راه هبطنا بالحفا، راه قسما بالله الخوت الخوف اللي حسيت به في هذا الحفرة هذه ما عمرني حسيت به حياتي كاملة. اقسم بالله الا جاوني الدموع على هذا السيد هذا اللي عرفتو هز خنشه وجاي طلع. انتم غادي تسمعوها، انتم تسمعوه جاي هز خنشه على ظهرو، كان راه ما هز والو، غير هاد الشكره فيها power bank والعيبات باش تنصور، وجاي طالع. تنقول وكنبقى نقول يا ربي غير متى نوصل، خفت لا نطيح ولا توقع ليا شي حاجة. شوف الرعب عشتو اليوم. ها هو جاي طالع السيد. شوف شوف الرعب الخوت. شوف هادشي باش مشيت. شوف السيد هو جاي طالع. اسمعوا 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 الصوت، اسمعوا اسمع. شفتهم؟ اي اي اي. دابا الاخوان عنده ضوايه وحده، سمعت انت الضوايه هنا؟ شو غير باش سولتو قلت ليه ولا طفات ليك؟ قال لك عندي الشمع الوقيد البريكه والشمع. تخيل دابا طفات لي هذيك شو قبيلة فاش طفينا الضوء ما كتبان حتى حاجة. شنو هز في ديك الشكيره راهي هز فيها الشمع وبريكه الا خسرات حتى هي en panne، ولا خسرات البريكه لا مثلا والاكسجين قليل تحت غتبدا تطفى ليه الشمع. شو الشمع؟ هذا الشمع. ودابا تخيلوا هاد السيد كيعيش، وتخيلوا هاد السيد شنو كيوقع ليه والتماره اللي كدوز عليه النهار كامل باش يشد 300 ولا 400 ريال في الخنشه. الا طلع 5 د الخنشات في النهار راه هو وشكون اللي غيشريهم؟ خصو يتسنى حتى النهار السوق. باش يبيع. يمشي خصها تقيم غير ديتي السوق باش تنزل. زي السوق، السوق هذا اذا تزنز. السوق الزيز غينا غن 55 2000 وريال 8 من هاد. سمعتوها الخوت، الناس كيعيشين. باش الدواني اش عايشين عيني شيران. اقسم بالله. ربعاني شيران. اقسم بالله الا كون كانوا الناس يعرفوا الظروف منين تجي هاد الملحة هادي، اقسم بالله زاد تتولي الثمن. تاخذ sachet هاد الملحة هادي، ماشي ديال البحر، هادي ديال الدواء. يكون عرفتي منين تجي، والله تتشريها حتى ب1000 ريال. غير باش تعاون مولاها. paquet 200 متر، دابا 200 متر تحت الارض فين كنا هكا، ماشي هكا، ماشي غادي طول، غادي هكا. عاد مشينا. وكل شي risque، طيح تموت، ما كان صافي سالينا. الا تردم عليك هادشي مشيتي. مشى ليه الدولار سميتو، غادي يبقى en panne تما، ما غادي يعرف فين يزيد. وزعما راه لقمة العيش وماشي هادي وحاره مالحة حاره، ما عرفتش اش غنقول انا. بعدا جاني البكا نخلعانه كيفاش نزلت. انا راه نزلت ما عمر هادشي وقع لي في حياتي. لا اله الا الله. لا لا لا. هذه هي الحالة الخوت، انتم كتشوفوا. لا اله الا الله. واحد السيدة هو يلاه جات هو. تحياتي لكم اخوان. هنا فين كاينه المغاره، ها هي. ها انتم دابا يسحب لكم، دابا انتم كاينه في شي جبال، كاينه في شي. ها انتم الارض، شو الارض هي هذه ياك؟ ها الارض هي انا واقف فيها. وهنا في هذه البلاصة هذه، هنا في هذه البلاصة فين كاينه، ها انا غادي نهبط نوريكم البلاصة. راه الاخرى اللي كنت هبط ليها داك العام ليه تما فين كاينه. انا نهبط شويه، راه كاين الثلج. يلا يستر هاد السنة ما عولتش. ها هكاك، ها هي، ها فين كاينه. شفتو؟ ها هي، ها هي، ها فين كاينه. ها انتم، ها السيد خدام فيها، ها هو. شو الناس فين كتضرب تماره، الناس فين كتضرب تماره. الاخوان ظلام علينا، راكم شفتوا قبيلة راه تشعلوا الضوء في الدوار ليه راه هبطنا باقي النهار. يعني راه ضربنا تبارك الله ساعتين وحنا لتحت تقريبا. أوف. لا اله الا الله محمد رسول. نديكم لهاديك لاش كنت مشيت ديك الخطرة. ها هي، نكذبش عليكم الفيديو غيكون طويل. السيد مسكين راه تقطع عليه البغل، تقطعت ليه ال corde اللي كانت شاده البغل، راه البغل هبط ليه لتحت، راه مشى هبط يجيبو. ها هي، ها هي لاش كنت دخلت الخطرة الفايته. هي هادي، هي هادي. يا زمان 4 سنين الاخوان، 4 سنوات فما فوق، تقريبا 4 سنين والفوق باش جيت لهاد البلاصة وباش جيت لهاديك. راهي اليوم جيت لهادي، وهادي 4 سنين، وهاديك صعيبة 20 مرة على هاد الأخرى. ما كذبش عليكم اللي قال لكم باقي نهبط لهنايا، كذب عليكم. اللي قال لكم باقي نعاود التجربة راه غير كيكذب عليكم. التجربة صعيبة شوية، باقي فيا الخوف لدابا، الرعب ماشي الخوف. تنقول غير ما عرفتش واش باقي نطلع ولا ما نطلعش. تخيلوا كتهبطوا لتحت وكتبقى تقول الا راه هادشي، ويلا تحيد هذاك، ويلا طاح هذاك، ويلا رابت من هنا، ويلا هبطات هادي، ويلا، وجميع التخيلات كيبداو يدوزو عليك. كلشي كتبدا تخيلو في ديك اللحظه، ويلا حطيت الرجل هنا وزلقت، ويلا ما شديتش مزيان وطحت. اش نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. الاخوان اي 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 اي. ومن هنا من عمق الاطلس، من عمق الاطلس المنسي. شحال هذا ما قلت الاطلس المنسي، شحال هذا رجعنا الاطلس الجميل نظرا للتضاريس ديالو الجميله، لكن المعاناة اللي فيه ديال الناس ديال الساكنة ديالو راه لا توصف. نوصف تنعيا. كتشوفوا دوك الديور ديال التابوت ديك الجمالية ديال دوك المنازل المحطوطين هكاك تحت الجبال وهذا، تتقول واه سعداتهم. ما سعداتهمش اخويا، عيش معاهم باش تعيش تماره ديالهم وتعيش داكشي اللي كيعيش وتعيش واحد شوية من المعاناة ديال هاد الناس، وغادي تعرف سعداتهم كي دايرة. والله يصوب. انتم الاخوان دابا تيلوحوا ديك الملحة للبغال باش نهبطوا. الحالة راه بدا كيظلام، حنا بغينا نمشيو نصبوا les tentes ديالنا نباتو فيهم، ويحلف لينا مسكين، قال لك والله، قال لك واش نتوما مراض ولا شنو؟ قال لك دابا بغيتو تخسروا معايا، قال لك كنتو زوينين معايا لتحت تجمعتوا معايا وجلستوا معايا، قال لك دابا بغيتو توليو خايبين تمشيو تباتوا في الخلا وكاينين الديور ديالنا. ما كذبش عليكم، حنا خارجين باش نباتو، يعني نديرو les tentes ديالنا ونعيشوا اللحظة على برا، ولكن ملي حلف السيد وهذا ما صافي غنمشيو نباتو عنده ان شاء الله الرحمن الرحيم. كاين عندنا اصدقاء هنا بزاف، الحمد لله. فاش وقفنا تاسونت بزاف ديال الدراري الله يحفظهم، كلشي كيجي كيقول لك اهلا فلان فوتوغراف ويشوك تا تاسمونت هذا مرحبا بك، زيد وتمشي عندنا والغدا، كل مني كيجر الاطلس شي غير يعرفوك انسان مسالم ويعرفوك كشخص ولا تيشوفوك ولا يعني ما يخافوش منك وهذا، فهمتي؟ لان الوقت تبدلات الوقت. واحد الشيباني البارح تيعاود لنا قال لك واحد السيد طايفتو صدق جبد خنشة بالليل دا داكشي اللي قسم الله وزاد بحالو. تخيلوا معايا هادي دابا يضايفك الانسان وتسرقو. ما عليناش، حنا غنمشيو مع السيد وغادي تشوفوا الطريق ديالنا. شوف كاين دا صغور وني غادا نسق برا ميدان نسق ميدان نسق هذا ونتيني. لا ماشي خصنا كنا غنوالف دا نصا برا، كنا غندا نصا برا هين غاين داد خفو يداغ الوالف الكلاخ يمشي داك يسيت فهم. الدا يقول لك الزجاج خرب بين البيت. صلى الله عليه وسلم. ما غاتسوي مثلا مرحبا يسون. الله يرحم الوالدين. يمشي مرحبا يسون. بارك الله فيك. تقول اذا ونعت غير مشنا ما تيجي مثينا. لا مزيان والناس لا. الله يرحم الوالدين. الله يرحم الوالدين. بارك الله فيك. الله يرحم الوالدين. لا اله الا الله تيب مولانا وصافي. فهمخ شا عمي والله شي فهمخ. لا اله الا الله. حنا شادين الطريق دابا. سمعتو السيدة شنو قال لك دابا شنو كي داير هاد القضية ديال تمشيو تباتو برا، تشربوا معايا كاس داتاي، تعشاو، بغيتو تباتو باتو، ما بغيتوش شغلكم هذاك. لا اله الا الله محمد رسول الله.